عزيز من قناة جيمز فور يو. اليوم اجينيكم فيديو. انا يوتيوبر جديد تونسي. نقرا باش نتعدى سيتياب. كما تشوفوا اليوم باش نلعبوا او اس ام اونلاين سوكر مانجر. اللي ما يعرفيش اللعبه هذه هي التكتك فيها وتاخذ بلدان وتجي تاخذ كيبات تدخل في دي ليغ. حسيبك تقولش عليك مانجر اما تلعب اونلاين به. باش نعملوا اليوم سلسلة. كل يوم باش نهبط فيديو كل يوم باش نهبط فيديو على لعبة. هذه باش تكون فيها 18 حلقة ان شاء الله، وان شاء الله نستمتعوا مع بعضنا. نبدأ حسيرو. نوريكم ايكيبتي قبل. انا مي خروسيا داخل في ليغ. نقدم لكم الليغ متاعي يعني. داخل في ليغ. شتي هي الليغ؟ سامحوني دقيقة. اي داخل في ليغ اسمها مولاها يعني امير حفصاوي، اسمها تونيزيان ليغ. اللي يحب يدخل لها يبعث. حاسيلو. نقدم لكم باش نقدم انا من روسيا كما تشوفوا. خسارة دخلت مؤخر. باش نوريكم توا الليغ متاعي. كومبوزيسيون تاعي به. انا في الحارس اكيم في 90 تتسمى به. وعندنا هوني كود ريازوف ديفونس 77. سمول نيكوف ظهير. فرنانديز ديفونس 85 يتسمى طيارة. جرانات في عندي ديفونس زيادة قوته 72. زيركوف في 76. ميرانج كوش أول 79 في الميليو. وعندنا الكسندر جلوفين عاد شكون ما يعرفوش قوة 79. وهوني باش نزيد ميليو شو اسمه دراغوزوف خاطر حطيته في الانترينمون. فين الانترينمون يسيرش. وعندنا هوني دراغوزوف كما تشوفوا ميليو 84 تسمى به. وعندنا هوني تزوبا اتاكون 76 واتاكون فيني سمولوف 84 به. نمشيو توا لهوني باش نوريكم التكتيك كيف اعملوا. انا نلعب على الكونتر اتاك. تكتيك برليني عامل في هوني ديفونس با. هوني لازمنا نسوتينير لي ميليو. هوني ريستي اون بلاس في الميليو بي اون زون. الماركاج نتاعي ديما تكون في الزون. وكي نلعب ضد واحد نعمل بييج تاكل باش نعملو اغريسيف. خليه نورمال. وبريسي نبريسيو على الخصم. وهوني اوفنسيف ستيل. وهوني نعتمدوا على باس غابيد بي. كيما تشوفوا نوريكم فلوسي عندي 7 كليفين هما لي جيتون. وهوني فلوس 541,000 خاطر نشتي وريت بي. نبداو باش نلعب ماتش اميكو ضد البرازيل. نبداو بسم الله. تعادلنا مع البرازيل الحمد لله الحمد لله يا ربي. دراغوزوف باهي. توا نلعب وتعادلت مع البرازيل باهي ما تروحي الاول. توا باش نلعب ضد كرواتيا. باش نلعب الاميكال. خسرت ضد كرواتيا مالوغوزمون. باش نلعب ضد انجلترا بسم الله. وياه ونربحوا 1-0 انجلترا. شكون كان يتوقع نربحوا انجلترا؟ وتوا باش نلعب ضد كان حب ربي اوروغواي بسم الله. وي 4 سنين يا ربي. نشوفوا برشا نشوفوا يعني اللي ماتش. وكل حلقة حسب التقريب في او اس ام باش تقعد حكاية 10 دقايق هكاكا 12 ما فوتوش. باش نلعب توا ضد مورينو. المورينو جديد هو اللي عنده بلجيكا. وليه نروحوا بلجيكا. طبعا عندي زوز ربح. اوكي زوز ربح هاي. لا دقيقة. زوز ربحهم وزوز خسرهم واحدة متعادل
بياخد اخر ماتش ضد فرنسا. ايه ماتش الاكستريور هذا؟ نسيت ماني ما شفتوش البارح. باهي باش نلعبوا ايميلنا مع فرنسا، واكتبوا نوتة في التعليق كنت تتوقعوا باش نربحوا فرنسا والا لا. نخسروا 2-1 ضد فرنسا. سامحوني بحس باب اختي دخلت. باهي توا باش نلعبوا نوريكم يعني هوني شوما ايفرمون 2004 خلينا نشوفوه. باش نري ان شاء الله باش نريني هذا سمولوف خلي يولينا 85 وباش نريني زاده في الميليو ريني حب جلوفين انا يطولي بين لونطريمون تاعو تيرميني. شوف ديفونسور اخر فرنانديز طور 86 الحمد لله يا ربي. توا ريني وفي 77 خلي طورنا وفي لونطريمون تيرميني باش يولي لنا 78 مانيا لا ما وليش ريني وفي عملت توا امليوراسيون ديسپونيبل فما l'améliorer stade au niveau et stade capacité commencer agrandissement ماش عندي فلوس قديش باهي نكملوا اخر حاجه سبونسور اون اتونت باهي نعملوا سبونسور شوازير سبونسور هوني باش يكون سبونسور نشوفوا شركه متاع كوره سبونسور هوني وسبونسور اللي هوني نشوفوا شركة باهية نينتندو اي كونفيرمي نينتندو باهي هوني شفما بلايكات هوني نعملو متاع باهي هوني سبونسوريزي متاعي هذايا باهي عملنا لي سبونسور. توا نشوفو شكون قاعدة ناقصة بيا اما خاطر كاين جوارات باهي ليست الترانسفير باش نبيع جوار انا هما اللي باش يتباعوا هوني فما مرتز للبيع مع خسارة ما عنديش فلوس اوباما يانغ فابيو غوميز ليفاندوفسكي هوني لاحظت في او اس ام يزيدوا في طاقات اللاعبين برشا فيك الحاجة اللي باهية فيها باهي الشامبيونات هذا بريفي تنجم تتبع في ايمن حفصاوي اللي يحب يدخل الليج ولا ليلي وفات البلايص سامحوني فالي غفاو السويد حسيتو باهي نشوفو سال دو بريس غسان لا حسيتو هوني كيما تشوفوا الكلنا 0 بوان تبارك الله خاطر مازلنا ما بديناش في الليج هوني بابا اندرويد فانا شكون يلعب الاورديناتور كيما تشوفوا انا نلعب الاندرويد باش نكون جيمر متخصص في الاندرويد هو مولا الوحده حسيلو وتوا نمشيو لا مش السويد سامحوني عندي ماتش ضد السويد واغلي باهي بركة مش قوية برشا اقوى واحد فيها وورزبورغ 89 مش بعيدة برشا على كيبتي اما انا اقوى بعد عنا ماتش ضدها باش نروح نمشي نتجسس انا كيف نسيتها ديريكسيون لا مش باهي سامحوني فيني نلقاها ونرجع لكم صايي لقيتها اسبيون اسمها باش نسبيوني دقيقة تشوف شكون يسبيوني واحد من قبيلة يربح فيا اللي هو في ايمن حفصاوي عامل برشا تكتيكات خاطر
ندخل اسبيونيلو. به في تشكيلته الأساسية عنده أتاك جريزمان 96، ديمبلي 94، امبابي 94، بوجبا 96، ماتويدي 94، بافار 89، مندي 91، فاران 95، امتيتي 95، هرنانديز 91، لوريز 95. عاد يلعب في تشكيلته 5-2-3 ديك، وعنده دي رومبلاسون باهي، ما يعملش بيور جو وني اون زون انديفيدويل ويلعب على باس. كا افيك هاي اسبيونيني ترميني. كيما شوفنا اسبيونينا التكتيك متاعو. دونك تو باش نمشيو للتكتيك. تكتيك هو يلعب هكا باللي باس، يحب يلعب بالباس. نعرف باش نلعبو عليه. لا خليها كما كانت. حسيدو نوني زون ويبي. سامحوني الكونيكسيون قصة دقيقة، كي ترجعت نرجع لكم. سامحوني الكونيكسيون كانت فيها مشكلة، راني رجلتها بي. كنا باش نعملو نحنا، كنا باش ندخلو كملنا التكتيك بي. باش نوريكم الكالندرية اش عندي ماتشوات. بيه اول ماتش عندي ضد السويد، ومن بعد عندي ضد فرنسا في الليج. لا سامحوني مش هباي. بيه اول نهار عندي ضد السويد، فيني عندي ضد الاوروغواي. كالندرية. فيني عندي الاوروغواي، في كرواتيا، وبعد نلعب ضد بلجيكا. بعد جورني 5 ضد كرواتيا مرة أخرى، وجورني 6 ضد فرنسا، وجورني 7 ضد البرازيل، وجورني 8 باش نقول لكم حتى جورني 10. فما ديمي فينال هوني. جورني 10 فما عندي ديمي فينال، وجورني هوني عندي انجلترا، وبعد نعاود في السويد. ان شاء الله يكون حلقة وجعتكم. ان شاء الله تكون الحلقة عجبتكم. انا يوتيوبر جديد، دعموني، عايشكم، وباي باي. نتقابلوا في الفيديو الجاي.